في بلد بدأت قواته الجوية بطائرات متهالكة على الأرض، تحولت خلال أقل من قرن إلى إحدى أقوى 10 قوات جوية بالعالم، عبر امتلاك نحو 889 طائرة عسكرية، بينها 279 مقاتلة و81 طائرة هجومية و50 طائرة نقل عسكري. جاء اليوم لتجدد السعودية علو كعبها في السماء، لكن هذه المرة من بوابة الطائرات المسيرة من دون طيار، لتنتج طائرة مسيرة سعودية خالصة من الألف إلى الياء بأياد وطنية، أسمتها حارس الأجواء، لتكون فاتحة استقلاليتها الاستراتيجية ورفع جاهزيتها العسكرية المرتبطة بمنظومتها الدفاعية. فمسيرة حارس الأجواء التي رأت نور السماء بعد أن طورها مركز الأمير سلطان للدراسات والبحوث الدفاعية بموجب عقد بين الهيئة العامة للصناعات العسكرية في السعودية والشركة السعودية للصناعات العسكرية، هي اليوم من أكثر المسيرات تطورا وأخطرها في العالم، إذ إنها تندرج ضمن تصنيف طراز طائرة بدون طيار تكتيكية متوسطة الحجم ومتعددة المهام، مزودة بأنظمة ملاحة وتحكم آلي بالطيران، كما تمتلك كاميرات عالية الدقة وأنظمة إقلاع وهبوط آلي، مع الاستمرار بتطوير أنظمة اتصالات ونقل بيانات لها. كل هذا جعل السعودية تعلن عن حارس الأجواء على أنها نقطة تحول بتطوير وصناعة وتوطين منظومات الطائرات بدون طيار، بهدف خلق منظومة دفاعية جوية جبارة محليا، وتوطين ما يزيد عن 50% من الإنفاق العسكري بحلول 2030، إضافة لخلق فرص عمل جديدة للكفاءات الوطنية وتحقيق الاكتفاء الذاتي من الطائرات المسيرة.